بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نوجد واحد الحرشه السائله. المهم هاد نص كيلو ديال السميده نخرج فيها جوج حرشات ديال المقله. كنحتاج نص كيلو ديال السميده رقيقه، خماره، شوية ديال الخميره، ماشي غير شويه، غادي غنديرها تخمر، خميره، ملحه، 4 المعالق صغار ديال السنيده، واحد ربع كاس كاملش، نص كاس ديال الزيت، حيت غندير هاد الزبدة ديال انكور سميتها، المهم زبدة spéciale. غندير هادشي كامل هنا ونمعس. صافي من بعد ما درت ليها بحال هكا كامل، دخلت ديك الزبدة والزيت مزيان وديك الخميره والملحه والسكر، غنقص واحد الكمشه باش نفرش عليها. وناخذ واحد الكاس ديال الماء يكون دافي، نخلط وغنزيد الحليب. هذيك هاد الحرشه كتجي بنينه احسن كاع من الاخرى. الكاس الاول ديال الحليب، الكاس الثاني حتى هو الحليب خارج من الثلاجة ما يكونش بارد. ها انتم كيفاش جات. وغنزيد مازال نص كاس تاع الحليب. صافي غنخليها بحال هكا حتى تخمر. نتوما شتي كي جات بحال البغرير، نخليها حتى تخمر، اصلا راه غتشرب شي شوية. صافي نخليها حتى تخمر ونرجع. انا رجعت من بعد ما خمرات، ها هي. شديت هاد المقله، لبستها بالزبده ودهنتها بالزبده مزيان، ودهنتها ولا رشيتها بالسميده. ها المقله الثانية، جوج مقالي. المهم غنهز هاد الخليط ونخوي النص هنا. وغنخوي النص هنايا. هادي كثيرة، نقصوا لهادي. غنقادها بحال هكا شوية عليا حتى نقادها مزيان. اللي كتلصق لها في يدها ديري يدها في الماء، هي اصلا ما كتلصقش لحقاش راه جارية. كيطو مزيان ونرشهم هادي بالسميده. صافي كنبقى نقادها بحال هكا مزيان مزيان مزيان. وغنديها فوق البوطه، راه ما غندخلها لا الفران لا والو، غنطيبها في البوطه، نديرها فوق البوطه وغندير العافية ناقصه، ما غنجهدش العافية. صافي هي مقاد. صافي صافي. المهم ها وحده سيدي، ها الثانية. صافي من بعد ما طيبتهم كيجيو بحال هكا.